السلام عليكم، طابت أوقاتكم بكل خير. اليوم حضرت لكم دهن للصدر بالزيوت الطيارة اللي تتساعد الوليدات باش يقدروا ينعسوا مزيان مرتاحين، خصوصا الوقت اللي تعانيوا من نزلات البرد وأعراض البرد الأخرى ومشاكل التنفس. هذا شمع النحل تيحمي من حساسية الربيع وتيعالج الأنفلونزا إذا دهن الصدر، وأيضا عنده فوائد كثيرة لا تعد ولا تحصى، خصوصا تيرطب البشرة وتيزيل حتى الأكزيما وبزاف تاع الأمراض الجلدية. هنا استعملت 11 غرام. هذا زيت الزيتون تينشط الدورة الدموية وتيدعم صحة الأنسجة وتيقوي أوتار الصدر. هنا استعملت 71 غرام. من بعد كندوبو في حمام مريم أو على نار مهيلة. عندنا زيت النعناع اللي مهم بزاف لنزلة البرد، لا من ناحية الاستنشاق أو الدهن، تيهدأ وتيخلي المريض ينعس ومرتاح. ممكن تستعمل 7 إلى 10 قطرات. أنا هنا استعملت 7 قطرات من زيت النعناع. زيت الكاليبتوس تيحيد الميكروبات اللي تتكون في مجرى التنفس وتيحمي من السعال. هذا الزيت مهم بزاف حتى في الطب الحديث تيعتمدوا عليه وتلقاوه في أدوية الربو. المهم هنا استعملت 5 قطرات من زيت الكاليبتوس. بالنسبة لطريقة الاستعمال، ممكن يستعمل بالليل قبل النوم، تدهن الصدر ويتغطى الطفل أو أي شخص يستعمله، وإن شاء الله بالشفاء العاجل لكل مريض، ويجعلها مغفرة للذنوب ويجعلها في ميزان الحسنات إن شاء الله. نتمنى تكون وصفات قناتي قناة وصفات صحية نصائح وإرشادات تتنال إعجابكم وتجربوها وتتفرحوا بالنتيجة تاع أي وصفة أو أي فكرة. وهذا تيشجعني أني نزيد نقدم لكم كل ما هو مفيد وصحي، لأن القناة تتكبر بكم. أنا ما غاداش نقول لكم متتبعين لأنكم أخوة ليا، ودمتم بخير وسلامة.